محمد خالد بتقول ايه اهميه الست؟ لا اهميه بقى الراجل في حياه الست. المفروض يعني. مفروض. عشان كده انت مش مرتبط. شغال ايه؟ انا سوبرفايزر في شركه 7. شركه 7؟ فاينانس. مقاطعه يعني ولا ايه دي؟ 7 دي ايه؟ 7 دي ايه بسرعه؟ بتاعت الفاينانس تقسيط اللي هي بتاعت محمد رمضان والكلام ده. يا ابن الغنية. تقبض كام يعني؟ لا كتير. عارفين الريل بتاع الاغنياء؟ عارفين ده؟ بابا كام بيزك 15000 بس ده البيزك اللي من غير اي حاجه، من غير اي كومبليشن، من غير اي حاجه. مفيش اي حاجه داخله فيه. تعرف ان احنا 3 بنقبض 15000؟